شايفه لهم وليه كل شيء ولا ام خالد؟ لك فتحي ببدنك. Sorry. وليه كل شيء ولا ام خالد؟ كرمالي كرمالي سايرني بس بهي القصة، والله ما رح تندم. انت بس لو تشوفها قديش حلوة، ما بصير له بس لو تشوفها. كرامة لله سكري عن هالسيرة. لا لحظة لحظة لحظة، انت ما رح والله ضربت عن جد. ايه معلي معلي معلي، سكري عن هالسيرة بقى. وينه الحجاب؟ ايه شو هذا؟ كأنه بدي أعيدها. يلا باسمة، كرامة لله. لا دقيقة، يلا. خير إن شاء الله. مرة ثانية بالله. يا أرض يا أرض. وين يا أرض يا أرض؟ جبت لك الخلطة. ما بدك تقولي لي وينها؟ ما دخلتي وقلنا بلاها. لا ولا تهاني طولي بالك، شو هالحكي اللي عم تحكيه؟ هاي الجماعة اجوا طلبوني، اجوا ما طلبوني. خلص لكن انا رح خبر اخي وانتم شوفوا الوقت المناسب. عفوا. قولي على طولي انا، قولي على طولي. اخ راح طولي. ما صبرت. ضربيني يا قوي. يا شو كانت بس اولها؟ والله تأخرتوا علي يا جماعة. ام خالد ايش مفكرة الشغلة sorry. يعني 4 مجيدة 3 6 3 ما هن أجل. 3 ب6 يلا. لا يو ما كتبنا هيك شيء بنوب. لا شو ليش الكذب؟